Welcome back guys، مرحبا بكم. Suspense، وش راني لابس؟ Oui, that's right guys، oui راني لابس تريكو تاع فتشيتا. Et vraiment تحبوا plus d'informations على هذا التيشيرت و d'autres t-shirts، كاين اربعة واحد اخرين يا جدك، اربعة واحد اخرين. Redmin Shop في انستغرام ولا فيسبوك، les liens في la description. مادام نحينا هذا الشيء out of the way، روم. مادام نحينا ال intro out of the way، خوتي العزاز نروحو نشوفوا ال memes تاع اليوم اللي عندكم. جاب لي ربي، راكم بديتو تتطوروا شوية في ال memes ديالكم. Can't speak, a quiet place. Can't see, bird box. Can't swim, GTA Vice City. شابه. It's nice. مين لمين يلقى défaut في les memes تاع هزيم الرعب؟ لمين يصنع به memes جديدة ولا ما يصنعش؟ هي في الحق لمين ما يصنعش به ميم جديدة، mais نمد l'opportunité ولا capacité للشعب باش يصنع بيك ميم جديدة. So far so good، parce que انت راك غير تميمي في روحك. The fuck؟ Next meme. نفترض انك اشتريت كاميرا كانون، كاين منها تحس روحك خشين وصحابك يهبلوك بالمكالمات ورسائل باش تسلفها لهم وانت ما تحلبهمش ولا ما كاش منها. وريد كاين منها ولا ما كاش منها؟ What is this؟ اعطونا شوية memes شاب. 2009 2019 10 years challenge. هاوليك 10 years challenge تاعي. كابتن ماجد يرفد رجلو في 2009 يتيريها في 2019. كانت قادرة تكون الميم هذه un peu plus parfaite لو كان كابتن ماجد الصغير اللي درتوه الفوق والكبير اللي درتوه لتحت وانتم قلبتوهم هذاو صغار ولا كيفاش. Mais sinon nice meme. مين تكون الشيخه اللي تقريك لغة حيه تخدم les memes؟ واش سؤال تفضل هازم الرعب، كيفاش نقول مرحاض بالانجليزية؟ تقدر تقول WC ولا toilet ولا le dos. Oh shit shit, teacher got some fire. Nice meme, nice meme. في تلك اللحظة عندما تصنع memes في كامل أيام الأسبوع، ثم تجد لامين وضع فقط memes التي صنعت يوم الخميس، وهزيم الرعد ظهر 5 مرات في الفيديو. هاك ظهرت في الفيديو انت 2 خطرات so far. واش بيك؟ واش بيك هكذا؟ هزيم الرعب نين يلقى ورقة مكتوبة بال English. You win $2 million. Just call 55555 and they will give you your money. فهمت، parce que هزيم الرعب خاطيه English ياك، تما راحوا 2 ملايين دولار في مهب الريح. Nice meme هزيم الرعب، تعجبني هكا تميمي في روحك بدون اي شغل حتى complicité حتى الاخر. عجبتني شخصيتك في هذا الاخر، واصل على هذا المنوال. ولي مقبل اسحاق قالنا علاش بزاف يبانوا les memes تاع هزيم الرعب، parce que هزيم الرعب يخدم بزاف tout au long de la semaine هو يحط في les memes. كونوا شوية كيما هو باش تبانوا بزاف في الروم. Boyfriend says, your face doesn't impress me anymore. Girls, nudes. Okay نحبس هنايا هادية، ما كان لا نكسبليكيها parce que it's not that funny even though I'm laughing. حليب. شوف شوف شوف. فاط. No, come on. Fraction de seconde. زاد فاض. زاد فاض، زاد فاض. يا ربي لا لا. علاش زاد فاضي؟ Taking a rest after killing هزيم الرعب. Waiting for next week meme. What the hell? أوه ما فهمتش. هذا زعما انا كي قضيت على هزيم الرعب ودوكا نحن نقضي على بنادم واحد اخر. هزيم الرعب كي قضيت عليه ولا بقوة شغل صايان يرحم بابك. سات كافي سكورب reaction out. Shivers shivers. لهالدرجة تحبوا تشوفوا les réactions تاعي بالك. En tout cas على كل حال صح خرجتها بالاربعة هاد ال réaction اللي مازال ما شافهاش يروح يشوفها، يروح يشوفها، يدخل ف la chaîne يشوف هادوك. شبيك؟ شوف دير هنا. Get the fuck out of here. روح شوفها. كل جمعه يا جماعة. Shivers shivers shivers. علاش كنت كلاشيو في ال intro تاعي؟ علاش كنت كلاشيو في ال intro تاعي؟ علاش تاع الروم؟ Why؟ Okay تكلاشيو في ال intro تاعي، اللي يقدر يخدم intro خير منها يخدم. Impress me، اخدموا intros، ارموهم في يوتيوب ولا انستغرام وبعثوا لي les liens. Okay okay. La page، بعثوا لي lien في la page Facebook. ماذا لو كان الاكسجين سام وياخذ من 70 الى 100 سنة لقتل الانسان؟ اوه، تسمى حياتنا كاع كذبه، اكسجين سام. Découverte، فتحت لي راسي، العمق العمق، راسي كان هكذا العمق وصرالو هكذايا. ما تسقسونيش عاش عندي كادنا، ما شفتو والو، ما شفتو والو، vous n'avez rien vu. Memes تاع اليوم عجبوني، عجبوني les memes تاع هاد السمانه. You guys are legends. عادل ايبيزا avec حبيبي روبرتو كارلوس. تصار العيانه وين توصل يا joke's on you. على الاقل هو تلاقى بروبرتو كارلوس الاسطوره، بصح عادل ايبيزا خو avec حبيبي روبرتو كارلوس، لا لا يا حليش، no. Can't see، Bird Box، can't speak، Quiet Place. هاي كثرت هاد الميمادية. can't connect، اتصالات الجزائر. Yes، finally بنادم خدم هاد ال meme. Merci الياس على هاد الميم هادية parce que جابها. When you try to understand fear beat memes، fear beat، هزيم الرعب، fear beater. اي لا. Friend's mom: y'all hungry؟ Friend: no، we're good. Me: يا وليد، علاه كل ما نكون في داركم وتسقسينا يماك اذا رانا جيعانين تقول لها ماناش جيعانين؟ أنا جيعان، أنا جيعان، ماهوش جيعان هو. راني جيعان. Feed me، motherfucker، feed me. هزيم الرعب منين يجي يدير الفرض الثاني تاع اللغة الحية ويتفكر بلي الاول دا فيه واحد. يا نسيب واش راح تبلاي، خايف من ال futur يكون reply. Okay، شابه. مين تشوف لامين وصل حتى room 4 وانا مازال ما جزتش في الفيديو، يتسمى انا ماشي بنادم. مسيو امين، هاك جزت في الفيديو، finally راك وليت بنادم. Give me a hug. هزيم الرعب كي شاف المنشور التالي تاع لامين. هزيم الرعب: you're a legend bro. هزيم الرعب: لا، ما يقوليش you're a legend bro، you're a legend bro غير هو. Okay، شابه هادي شابه. خاوتي العزاز، الضو تاع ال lighting تاعي راهو يطفى parce que جاب لي ربي خلاص la batterie تاعو ما تشدش بزاف، ها 20 minutes تطيح. Donc قبل ما تولي الفيديو دي مظلامه بزاف راح نقول لكم تبقاو على خير. ما تنساوش t-shirts، t-shirts guys، t-shirts. وهزيم الرعب، thank you for memes تاع السمانه، وكاع اللي كونتريبيو في ال memes تاع السمانه تانيك، parce que كانوا بزاف شابين. كاين اللي شفتهم من قبل، كاين اللي لا لا، كاين اللي شفتهم دوك، mais vraiment تعرفوا لها، تعرفوا لها غاوتي، تعرفوا لها. كملوا على هذا المنوال، ما تجيبولناش memes les memes تاع لودو ولا تاع انجري ولا تاع كيش، راكم تعرفوا بلا ما نكسبليكي. T-shirts فيجيرا، ليون، anime girl، stop reading my shirt، هادو كاع عندكم رادمين شوب، فيسبوك، انستغرام، فيزيتيو لتماك. اذا ما حبيتوش نتوما تخسروا شوية دراهم تاعكم، partage. See ya.